السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ كما وعدناكم، اي شيء جديد نوافي لكم، والحمد لله والشكر. طبعا اليوم عندنا الحبايب موجودات، هذا النياهن الحبايب موجودات. اليوم عندنا هاي جديد، هذا نزل جديد، وهذا جديد نزل، وهذا جديد هم نزل. يقول لك هم كانوا ستة، ندور بعد. هذا جديد، هذا جديد. لا، استغفر الله يا ربي، خطيه. يلا فدوه. طبعا لم يابس هذا، شوف شلون يابس. يلا فدوه. طيب، ومن هذا النزار طبعا. يلا فدوه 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 فدوه. هذا يا شوفوا موجود قدامكم، هي ميت. يلا الحمد لله والشكر. وهذا الثاني هنا طالع طبعا. ورايكم جماعة هذول هنا واضحين، اظن لو ما واضحين. هذول قلت لكم ذاك اليوم نشيتكم اليوم مقطع فيديو، اليوم طلعوا ان شاء الله، الحمد لله والشكر. هذول طبعا عندك هذول أربعة، وهذا الخامس هنا. يلا الحمد لله والشكر. فدوة فدوة. شوف ابو شاهين، هذا ابو شاهين هنا طبعا موجود. طبعا المحمية بالمناسبة وسخة كلش، رايد لها كنس و كنس كل مرة رايد لها على مود نراويكم بعد. صاير رطوبة طبعا، مطر هنا، هذا هم مطر هنا صاب عندي من هنا. شوفوا مطر هذا، شوفوا رطوبة شلون صاير، هاي رطوبة. بس انا عندي شمس هنا الحمد لله، فهذا رايد لها قاعدة. وهذا هنا شوف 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 وكاحل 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 وكاحل، شوف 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 وكاحل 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 وكاحل. بس هاي برجله طوبة طايحة من طارق، بس هذا والله ضوجني هذا. يلا فدوة الحمد لله والشكر. فدوة بالطير ولا بالبشر، بالطير ولا بالبشر، الحمد لله والشكر. بالطير ولا بالبشر، الحمد لله. راح اراويكم فناجس هنا. طبعا عندنا اليوم فناجس، عندنا فنجوسات اراويكم اياهن. هذا عندنا هنا، عندنا فنجوسات، عندنا هنا موجودات الحبيبات. احنا نقربكم اياها شوية. هذا عندنا هنا، عندنا الباكستاني، وهذا الفتل عندنا هنا موجود، انتم تشوفونه قدامكم. وهذا السوبر جامبو طبعا، هذا الباكستان، هذا الاسود الحلو، وهذا طيره الفحل، وهذا الجامبو وال crest، هاي الطيرة واللي بصفها ال crest. ها شوفوا هسه راح اقرب لكم اياه. هذا ال crest هذا موجود، شوفوا هذا ال crest طيرته والفحل مالته. هذا ابو خد الجوزي فحل، وهاي الثنيثيه، وهذا عندك الفحل هذا الباكستاني، وهاي الطيرة موجودة هنا. هاي عندك الدبدوب super jumbo هنا موجود. والحمد لله والشكر، كما وعدناكم اي شيء جديد نصور لكم اياه. ها شوفوا عندكم هذول هنا الحبايب طبعا موجودين، شوفوا. طبعا عندنا هذا ال jumbo، super jumbo، وال crest والباكستاني، وعندنا بعد زوج طبعا ناسيهم، طبعا انا ادورهم لكم. هذا يا زوج، شوفوا هذا يا لقيناه، شوفوا هذا لقيناه موجود هنا. طبعا نقربه شوية، انا خاف يشردن. هذا يا البنغالي طبعا موجود، هذا يا اراكم اياه كاف، الحمد لله والشكر. نرجع لحبايبنا، هذول موجود لكم الباكستاني وال crest. هذا الباكستان حصلت وجبة من عنده، وال super jumbo، هذا الابيض جامبو، وهذا super jumbo، وهذا دبدوب عندكم هنا موجود هنا، شفتوا؟ هل تشوفونه موجود عندكم هنا موجود. اذني ان شاء الله راح نطق المحميه هاي كلها نسويها ان شاء الله. المحميه راح نسويها كلها طبعا، نخليها مال بعد ماكو اقصار هنا. راح اذني بس خلي شوي هذا اللي يكبر، اذني شوي يصبغ، وراح اذني كلها نبيحن، واخلي بس فناجس، واخلي لي زوج واحد او زوجين، او اخليهن يجوز لان مو هواية، اخليهن زوج واحد او زوجين. انا كنت طبعا ثلاث ازواج بلا ابو الحب، وغير هذن الزغار اللي انا استوهن فالنوت هاي اللي عندي اجن الحمد لله والشكر. انا نشوف والله قفاص من زمان ما شايفهن، والله من زمان ما شايفهن. نشوف احنا وياكم نشوفهن. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا هذا ابوها الطيرة صفرة وياها، والابو شكري. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر، اللهم صل على محمد وآل محمد. فكت الكبسة، فكت الكبسة عنها. طبعا هاي البطن الرابعة، البطن الرابعة يجيب بيض، الكسرة والذبة، الكسرة والذبة. الحمد لله والشكر. هذا هو البيت هذا، الحمد لله والشكر. قلت لكم اول، قلت لكم هاي طارة طبعا. بسم الله الرحمن الرحيم، طارة. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. طبعا هذا بس بيض هنا. طبعا بيض اعتقد فاسد، بيض فاسد، بيض فاسد. وهذا طبعا طالعات ذني الفرخ استوهن قلت لكم، ولقينا الفرخ هنا ميت هم موجود. فهنا ماكو كالعادة، هنا ماكو، الحمد لله والشكر. وطبعا احنا ما ننسى فضلكم علينا، ان شاء الله نوافيكم اي شيء جديد ان شاء الله. طبعا قلت لكم هاي الواجهه، شوفوها، وهاي الواجهه طبعا كانت مظلومه، هي كلش مظلومه كانت، فالحمد لله والشكر هسه هاي صارت واجهه عندي من هنا. طبعا نخلي هاي التهويه، وهاي التهويه من هناك نخليها عندي، واكو هاي عندنا التهويه هم من فوق شويه. قلت لكم هذول كبسه وسحقت هذا الزغيرون، سحقته، سحقت الزغيرون. مدري وين راح هسه، مختفى. بس هاي يموت نفس هذا، والله هسه يموت. يكلم، وانا اقول لك رجله، يكلب رجله ويموت، هسه يموت. نشوف هذول الحبايب عندنا المسكينين الحبايب، ما عندنا شيء ان شاء الله. وهسه راح ننظف دور المحمية ونعطيهم اكل ونعطيهم خبز ونعطيهم خضرة، وما عندنا شيء ان شاء الله. لا تنسونا بالاشتراك وال like، واي شيء عندكم قولوا لنا ان شاء الله. قلنا لكم المحمية راح نوخر هذا القفص هذا، انا ابعدها لكم شوية. هذا الشيء بس كله راح اوخره، او شو تقولون؟ خلي بس زاوية واحدة على مود اللي يصير الافراخ هذا بين هنا، او هذا قفص كافي، يجوز هذا قفص كافي، هذا قفص يجوز كافي. هذا القفص عندي يكون كافي. هذا خليه للافراخ عندي، عندك فرخ هاي اذب بيها، والباقي افتحها كلها، افتحها المحمية كلها ان شاء الله. هاي الشبكيل هذا وخره، الشبكيل وخره، خليها بس مال الفناجس. خلي يخلص هذا الشهر، يجوز احتمال ورا رمضان او يجوز بهالايام اسويها على مود اجيب بعد بيوت ان شاء الله، واجيب بعد طفرات حلوه من الفناجس. عندي هسه طفره واحده، ال orange عندي وال half orange عندي موجود، بس بعد شو لحد الان ماكو شيء، بس ان شاء الله احصل طفرات حلوه. هسه انا عندي ال super jumbo، الحمد لله والشكر، عندي حلوات يعني موجودات موجودات، بس انا معتز بهذول الاثنين، شلون ما ادري. هذا بيحهم، هذا الشكري عندي قصه، قصته طبعا شكري من زمان قديم عندي قصة، قصته يعني مرتين عندي المحمية طفت للقاع، طبعا نسيتها بدون ماي ومات الطيور كلها، وظل بس هو الطير من عندها، هو هذا شوف الشكري وظل. وثاني مرة هم جيت لقيت بالصيف هم ميتات الطيور كلهن، ما ادري شنو السبب، موجود الماي والاكل وهاي، بس جزء من الحر، وهم لقيته موجود هو يعالج وظل عندي قصة، قصته هذا طبعا موجود، وخليته طبعا اعتزيت به كلش، اعتزيت به. فانا كل ما ابيع طيور، كل ما هاي او اراوس بيهن، هذا اخليه ما ابيعه، خليه يعني خليه عندي ما ابيعه. شوفوا اسوي متحامي. وهذا عندي موجود ال هذا انا المفتل، هذا عندي crest مفتل، بس هذا لا، هذا شويه قصه، قصته راح اخليه ان شاء الله، واشوف له طيره حلوه صفرة وياه اخليها، جوسيه نثيته. هسه هاي هسه هو قلت لكم هاي، شوف هسه انا مكثر واحده تجر السالفه. شوف هسه انا مكثر هذين الاحبال، وين هذين مكثرهم الاحبال على مود شنو؟ يحط عليه الطير وما يظل عليه وسخ، ما يلزق. شوف هسه قد انا ما منظفه لها كانه ما جديد، ومرخي الحبل طبعا رخيته انا على مود شويه، بس هسه راح اضبها ان شاء الله، اضبها، اخليه شويه اضبها منها ما مضبوطات. شوف كلش المره الاخيات قلت لكم راح اخلي هو هذا الابيض، والطيره مالته الصفراء هي هاي وياها موجوده هنا. طبعا طبت جو خطيه، فراح اعطيهن اكل على مود الزعاطيط مالتهن، وان شاء الله نوافيكم فيديوهات جدد ونوافيكم بالمقاطع ان شاء الله جدد وتعجبكم. شكرا لحسن المتابعه، ولا تنسون الاشتراك. شكرا.